درسنا الجديد أيها الأصدقاء هو حذف أوراق العمل التي لا تحقق الشرط. لدينا ملف إكسل له عدة أوراق عمل. نلاحظ الشرط الذي يقول أن كل أوراق حلقة، كل أوراق العمل الموجودة في هذا الملف إذا اسم الورقة ما تساوي شيت 1 هذا سوف يطبع اسمها هنا وسوف يحذفها. فإذا هنا هذا ما يدل أننا كان لدينا ورقتين 3 و4 تم حذفهما. لنلاحظ أننا عندما ندرج الأوراق والآن نطلب البرمجة، تنفيذ البرمجة، نلاحظ تظهر لنا رسالة ويتم حذف الأوراق ويتم تسجيل الأوراق التي تحذف. بقي لدينا رقم 9. فإذا هنا جميع الأوراق الآن مسجلة. نستطيع أن نرى أنه تم حذف الورقة 5 والورقة 6 و7 و8 و9. هذه الميزة التي رأيناها في الدروس الماضية دبل برنت لكي نعرف ما تم ما حصل. يطلب برنت، يطلب طباعة في هذه الواجهة ويتم التنفيذ. فإذا البرمجة بسيطة جدا، تقول متغير يأخذ اسم الورقة، والآن نقوم بحلقة تقول كل الأوراق الموجودة في ملف الإكسل إذا كان اسمها لا يساوي شيت 1. فإذا هذا الشرط يجب أن يتحقق. طبعا الكثير لا يساوي شيت 1 إلا واحد، ونحن لا يسمح لنا أن نسمي ورقة عمل 2 شيت 1. فإذا في هذه الحالة سوف يتم حذف جميع الأوراق، وتأكيدا لذلك لتطبع اسم الورقة المحذوفة وتحذف وتعود الحلقة إلى أن تنتهي الأوراق الموجودة في ملف الإكسل. برمجة جميلة جدا، خطيرة ومفيدة، يجب أن نستخدمها في الأماكن المناسبة، لأن عملية حذف الأوراق موضوع مهم جدا يجب أن ننتبه عند تنفيذه. نلتقي غدا. معكم مبرمج جوزيف كوستانسون. البرمجيات سهلة وجميلة ومفيدة، لذلك أحب نشرها لكم لكي تستفيدوا وتكونوا أقوى برمجيا عن طريق VBA Application. نلتقي غدا.